الله يبعث لهم بنية دينية وشرعية. يعني هلا هيدي مين ضربها للصالة؟ انضربها لا وقت اللي انضربت انضرب هونيك على قوة الضربة نزلت الصالة. يا لطيف شو عامل؟ لطيف ضيعانة. امبارح ما كنت في المرأة الختيارة هونيك. ايه مرت عرباغة ما كنت أنا وأنت و... كمان يكون فتنا على الصالة كنا متنا، يكون معنا المفتاح، فتنا على الصالة كنا متنا بالصالة. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا ضيعنا لها الصالة. أمان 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 دخيل الله. يا حرام يا حرام يا حرام يا حرام. حتى الإخوان المسيحيين قاموا بقصفهم. الله أكبر الله أكبر. لا يفرق بين سني أو مسيحي أو علوي. لا إله. نقوم بقفل يا حرام. الصالة يا حرام. التي يا حرام. دمرها قوات الأسد والطائرات. أمان. هلا بدها مسكونة في حدا يعني حتى عم يضرب عليها. والله ما في عالم ولو ولو والله ما في عالم، موتوا العالم، خربوا بيوت العالم يا حرام. انهدمت انهدمت بناية بيت عمي كلها ضيعانة، قصر قصر خريب. الله يوفقك يا بشار الأسد. الله لا يوفقه. الله أكبر عليك يا بشار الأسد. قاموا بتحطيم الأبنية والصالة في كنسبة الإخوان المسيحيين. الله أكبر عليك يا بشار الأسد. الله يعوضكم يا حجة. تكسير المنازل. كلف مليونين سنتين فيها ولو. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الله أكبر عليك يا بشار الأسد. الله لا يكبروه، الله لا يكبروه.